الخطاب واضح. فما معناها الناخبين اصواتهم منقسمة على اثنين، اللي باش يصوتوا للنهضه هذوكم ربي باش يرضى عليهم وفما تلويح لمفاتيح الجنة معناها عن بعد، وفما ناس اخرى اللي بيصوتوا بالذات المراة كيفي، معناها هذوكم راهم باش يراكموا ذنوب وباش يغضب عليهم ربي. نسبة 40 ولا 45% من 100%، معناه هذا شيء يخوف. انا اللي خايفة منه كوني نطلع انا غالطه في الشعب التونسي، باش نعمل مسرحية بالحق باش نقول لهم من انتم. الشعب هذايا اليوم قال لك معناها كانوا حاجته بالخبز. انا تضحك الحكايه، يعني ما عيناش باش تونس تولي كراكوز. مش مسموح لنا اليوم كوننا ننعتوا هالشعب اللي صوت للنهضة بأبشع النعوت. احنا ناس من اول الزمان نخدموا في توجه واضح ومنش باش نبدلوا. معناها عنصر الحداثة في السينما هو عنصر ضروري. انا وليت شاكه في الشعب، ما عادش شاكه في السلطه. ماناش مسلحين عقلانيا، ماناش مسلحين ثقافيا حتى ندافع على انفسنا. الإنسان الجيعان كي تقول له بربي تحب تاكل ولا تحب الحرية، يقول لك معناها الحرية.